بسم الله الرحمن الرحيم، واهلا وسهلا بكم حلقه جديده من عرف. هنناقش النهارده منتج جديد للعنايه بالشعر والاظافر. المنتج ده اسمه ايه؟ اسمه هير كود. العلبه فيها 60 كبسوله، سعرها 330 درهم، جرعتها كبسولتين في اليوم، يعني العلبه دي هتكفيك لشهر. يا ترى تستاهل ولا لا؟ ده اللي هنشوفه مع بعض ونعرفه من عرف. انا عمرو ابو بكر، يلا بينا. التركيبه الصيدلانيه او تركيبه البرودكت ده اللي هي كويسه جدا وحلوه جدا، بتتكون بشكل اساسي من اول حاجه الكيراتين اللي هو العنصر الاساسي، البروتين الاساسي اللي بيتكون منه الشعر، واللي لما بتاخده بيبدا يغذي الشعر بشكل حلو جدا. لكن زي ما كنا شرحنا قبل كده الكيراتين في من جوه الصيدليه، الكيراتين من الحاجات اللي لا تمتص بشكل كويس جدا، علشان كده لازم تتكسر ولازم تتحول لشكل يمكن امتصاصه اللي هو سيانتين HNS. الهير كود بيحتوي على ايه؟ بيحتوي على 500 مللي جرام من الكيراتين. هل ال 500 مللي جرام في كبسوله واحده؟ اقول لك لا، بيحتوي على 500 مللي جرام لو انت خدت كبسولتين. ده بالنسبه للكيراتين اللي هو هيقوي الشعر ويخليه جامد، وبيبدا يزود اللمعان ويقلل التساقط بشكل كبير جدا. نيجي على المركب الثاني وهو السيليكا، بنقول عليها خلاصه ساق البامبو اللي هو البامبو اكستراكت. البامبو اكستراكت ده بيبقى 70% منه بيتكون من السيليكا، والسيليكا المميز فيها ان هي بتخش بين الخلايا وتقفل الفراغات، وبالتالي تقوي الشعرايه وتقلل تكسر الشعر. فالناس اللي شعرها بيتكسر من الاطراف ده والاظافر اللي بتتكسر بتبدا تنشف وتبدا تحافظ على نفسها لفتره طويله جدا. عندنا ايه كمان؟ عندنا فيتامينات زي ايه؟ خلاصه فيتامين ب مركب مسؤول عن امداد فروة الشعر الطاقة اللازمة علشان يبدأ يكون ويبدأ ينبت شعر جديد. وتاني حاجة بيساعد في إنتاج الخلايا، فده بيسهل عملية تكوين الخلايا بشكل أسرع، وبيفيد كويس جدا في موضوع الأظافر. غير فيتامين ب، النحاس اللي هو بيعتبر من المعادن، والنحاس ده بنلاقيه دلوقتي بقى موجود كتير قوي في المنتجات الشعر والأظافر، لأن لقيوا إن النحاس ليه علاقة كويسة جدا بإن هو يقلل ظهور الشعر الأبيض، الشعر اللي مالي شعري ده. ليه؟ لأن هو بيساعد على تكوين صبغ الميلانين اللي هو بيدي للشعر اللون بتاعه. النحاس من الحاجات اللي ليها دور في موضوع كرات الدم الحمراء، وبالتالي زيادة الأكسجين اللي بيوصل لفروة الشعر، وبالتالي يبدأ تحافظ طول الوقت إن هي سليمة وصحية وبيجي لها أكسجين، فبتتغذى، فالإنتاج يزيد، فيقلل مرحلة موت الشعرة ويزيد مرحلة إنتاج الشعر. معانا إيه كمان؟ معانا زنك والسيلينيوم. لما تحط زنك والسيلينيوم مع بعض يبقى أنت كده بتقول لي إن فروة الشعر بتاعي هتكون فروة صحية مفيش فيها إن شاء الله قشرة، والقشرة دي من أكتر الحاجات اللي بتسبب تساقط الشعر. يبقى دول التركيبة اللي عندي، تركيبة بيضمن إن أنا بغذي الشعر عن طريق الكيراتين، بسد الفراغات وابدا اقوي الشعر واقلل تكسر الشعر عن طريق السيليكا، اغذي الشعر واقلل من الشعر الابيض عن طريق الكبر، ادي طاقه لازمه لفروه الشعر علشان تغذي وتنتج الشعر زي فيتامين ب مركب، ابدا احافظ على فروه الشعر انها صحيه عن طريق الزنك والسيلينيوم، وابقى انا كده عملت تركيبه كويسه جدا بتشمل كل الكلام ده. العيب الوحيد في البرودكت ده ان هو سعره شويه غالي، يعني انت بتتكلم في 330 درهم في الشهر. لكن لو انت بصيت ان انا عندي الحاجات دي كلها مع بعض وبتجيب نتيجه، فتبقى سعرها الى حد ما ممكن يكون مقبول. طيب يا سيد عمر، امتى هلاقي النتيجه؟ امتى هشوف النتيجه؟ علشان نكون مع بعض واضحين، نتيجة شعر دايما لازم تبقى عارف السبب، لازم اعرف ايه السبب اللي عندي وابدا اعالجه. لكن انا دلوقتي الهير كود ده علشان يدي نتيجة بيبدا تبان النتائج بعد 30 يوم، بتوصل للضعف عند 60 يوم، والالتيميت ريزلت بتاعتي او النتيجة المرجوة هبدا اشوفها عند 90 يوم، يعني مش اقل من 3 شهور علشان ابدا اقول ان انا استخدمت برودكت للشعر او استخدمت الهير كود وما جابش معايا اي نتيجة. لكن ان شاء الله نجيب نتيجه. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. كان معاكم عمرو ابو بكر من عرف. يا رب تكون الحلقه عجبتكم، واشوفكم في حلقه جايه باذن الله. سلام.